السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الأصدقاء. اليوم غادي نكمل معكم الشرح ديال ال chapitre الثالث والرابع ديال la boîte à merveilles، ديال أهم الأحداث. أجي لعندي، ما تنساش تجيب معاك ستيلو والدفتر ديالك باش تراجع الامتحان، وشي كيكة باش تركز معايا. قرب لعندي. الحدث الاول في chapitre 3 هو le narrateur كيبدا كيعاود لينا على الايام ديالو اللي كيدوز في المسيد. Le narrateur nous raconte ses jours dans المسيد. الحدث الثاني اللي كيجي من بعد، لالا زبيده remarque la chambre de فاطمة بزيويه briller d'un éclat inaccoutumé، cet éclat d'une lampe à pétrole nouvelle. لالا زبيده غادي تلاحظ في واحد النهار بان الغرفة ديال فاطمة بزويه مضويه مزيان، وغادي تسولها، تقول لها واش راكي مضويه بالشمع او لا عندك العرس؟ وبداك الفضول اللي فيها غادي تمشي ترقب على la chambre، وغادي تشوف هذيك la chambre مضويه بواحد لامبا جديدة كتعطي واحد الضوء ابيض. وغادي تمشي عند راجلها معلم عبد السلام، تقول له جيب لينا حتى حنا وحده، شري لينا وحده جديده. هذاك الشيء اللي غادي يديرو المعلم عبد السلام. Zubida insiste sur son mari d'acheter une، يعني une lampe à pétrole. La chose qui est faite par le lendemain par المعلم عبد السلام. المعلم عبد السلام غادي يشري لهم وحده كما قلنا. غادي من بعد، الحدث اللي غادي يجي من بعد ما قبل الاخير هو ان زينب غادي توضر في الرصيف، في السوق ديال السمك. غادي توضر تما منين لاله رحمه غادي تبغي تقاد الحيك ديالها شوية في وسط الحشد ديال الناس، غادي تشوف جنابها، غادي تلقى البنت توضرت. وشكون اللي غادي يساعدها باش غادي يلقاو داك البنيته؟ هي الجاره ديالها لاله زبيده والجاره ديالها فاطمة بزيويه. غادي يلقاوها في la maison des Idrissides، في دار الادارسه، في داك الاطفال، بحكم ان فاس كبير، ديك الاطفال كاملين اللي كيتوضروا كيديوهم دار الادارسه. واحد العجوز هي اللي غادي تشير لاله زبيده باش يمشيو يقلبوا في دار الادارسه، وغادي يلقاوها تما. La retrouvaille de Zineb, un repas pour les pauvres et une fête pour les voisins. غادي تلقى زينب غادي ترجع للدار رحمه باش تذكر الله عز وجل، غادي دير واحد الصدقة للفقراء، وغادي يجيو عندها الطلبة بقى يقراو القران. ومن بعد غادي دير واحد الحفلة صغيرة اللي غادي تعرض للجارات ديالها وواحد النساء ديال الحي تمايا، غادي يجيو حتى هما لداك الحفلة الصغيره. وداك الحفلة غادي تكتمل بالشجار ديال سيدي محمد وزينب. و bien ملي غادي يرجع في نهاية الاحداث سيدي محمد غادي يرجع la boîte à merveilles ديالو، وغادي يغوص في العالم ديال الخيال عن طريق داك les objets، داك الاشياء اللي عنده، لان هي عبارة عن مسامير وصدف و des cabochons de verre، بحال كنقولوا مجوهرات صغيورين، و des épingles، فنيتات. هادو هما الاشياء ديالو، وغادي يبدا يتحولوا لشخصيات اخرى. هذاك الشيء كامل من محض الخيال ديالو. الا بغينا نقولوا هذه النهاية هذه هي كنقولوا هو ال centre، هو القلب ديال la boîte à merveilles، وهو علاش ان كاع الراوي اختار يسميها هذه الرواية la boîte à merveilles، اللي كتواجد في الصفحة 54 ديال la boîte à merveilles. اجي دابا لعندي ال chapitre 4. هذا ال chapitre 4 كيبدا مع بداية فصل الربيع، اللي لاله زبيده والولد ديالها سيدي محمد غادي يديروا واحد الزيارة لاله عائشه. هاد جوج النساء هادو داك النهار هذاك غادي يبداو ils devinent، le verbe deviner، c'est-à-dire parler mal de manière maladive des personnes. غادي يبقى كيهضروا بسوء على الناس. deviner هو le verbe، يعني كيهضروا بالسوء، يعني هذا السلوك هذا راه ما مزيانش اللي كديروا فاطمة بزويه، لاله زبيده والصديقه ديالها عائشه. سيدي محمد غادي يستغل الفرصة وغادي يمشي يلعب مع الدراري ديال الحي والوليدات الصغيورين باش كيلعبوا à la mariée، يعني العريس والعروسه كيمثلوها بعضياتهم. من بعد لاله عائشة غادي تعاود لاله زبيده ان داك واحد المشكل اللي وقع لراجلها مولاي العربي مع الشريك ديالو، مع l'associé ديالو اللي هو عبد القادر، لان مولاي العربي سلفو واحد 80 ريال. 80 ريال شحال هادي كانت كتسوى بحال كنقولوا واحد 80 الف ريال ديالنا الان، ولا واحد 100 الف ريال، يعني كانت عندها واحد القيمة كبيره. يعني كانت غير 4 ريال تمكن تشري بها السكر والطحين وبزاف د الحوايج، يعني كانت عندها واحد القيمة بزاف. سلفها له باش يخلص المهر ديالو، باش يخلص الصداق ديالو باش غيتزوج. والله عبد القادر ما غاديش يبغي يرد ليه الفلوس، غينصب عليه، وهنا فين غيوقع المشكل بيناتهم. من بعد المعلم ملي غترجع لاله زبيده للدار غادي تعاود هذا الشيء هذا المعلم عبد السلام الراجل ديالها. هذا المشكل اللي وقع لمولاي العربي مع عبد القادر، هو بحال ما مكترش لداك الهضرة هذيك اللي كتقول. هو كان كيعاود لسيدي محمد les histoires ديال عبد الله l'épicier. هذا عبد الله l'épicier هو واحد خينا اللي عنده واحد البوتيكا، يعني واحد الحانوت في الحي ديال سيدي محمد. فيها شوية ديال السلعه، وديك السلعة كاملة مغبره. وهذا عبد الله l'épicier، هذا مول الحانوت، tantôt il prouve la sympathie، مرة ظريف مع الاصدقاء ديالو، ومرة مرة prouve l'antipathie مع les ennemis ديالو، مع الاعداء ديالو. الى هنا كنقول لكم ها انتم عرفتوا الاحداث ديال chapitre 3 و 4. وإلا استفدتي ولو فكرة واحده، ما تنساش ت partager مع الاصدقاء ديالك، وشكرا.